that would leave me wanting more. That's why I let you do the talking. Maybe that's what talking's for. يمدي والله ما يمدي. واو نقعد متراصصين كذا، عطنا شوي مساحة. What's up، اهلا، اخباركم شو زين؟ انا ماشي، رجعت لكم من جديد مقطع جديد مع لفان وحسين. بنسوي تحدي من التحديات اللي اخترتوها انتم، مو تحدي، فكرة. يقول لك نبغى تحدي البالونات، مثلا تعبي البالونات مويه وتقول لفان سوائل سؤال، يجيني اقرا سؤال، واذا ما جاوبت تفقعها فوق راسه. افقع وجهه. طبعا تشوفون البالونات. حسين بياكلها ذي. بياكلها حسين. كيف تكون طريقة اللعبة؟ حسين يسألني سؤال وإذا جاوبت غلط يفقع البالونة فوق راسي، لفان يسألني سؤال إذا أنا جاوبت غلط يفقع البالونة فوق راسي، هم بعد، فيلا. حسين أنا بسألك أول سؤال. ما هو لون الصندوق الأسود الموجود في الطائرات؟ برتقالي. شوف صح، يلعن شكلك. أين تصنع القبعات بنما؟ ايش؟ ما يدخل سؤال. ايش السؤال ذا؟ ما ادري. عطنا خيارات. البرازيل، تشيلي، بنما، الاكوادور. غلط. هذا ما يحتاج تقوم. يلا واحد. واحد، اثنين، ثلاثة. Okay. لا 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 على شكلك. السؤال عندي انا. في شيء احبه انا من الاكلات. بعطيكم ثلاث اكلات وشيء افضلها دائما انا. انزين بيتزا، اندومي، كونفلكس. كونفلكس. مو هو. تقول لي قبل شيء اثنين، okay يلا. اندومي. خطأ. لا خلني انا وناسه. يلا. شكلي ايش دخلك؟ انا اللي بضربه. روح الثانية. لا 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 وانا بقى. Shit. يلا الحين اجلس السؤال حسين الحين. السؤال حسين. عطني بالون، عطني بالون، خلي بالون تبي يخلصها الكلب. شوف استغفر الله. يلا حسين. وانا بعد واحدة. حسين. يلا والله خلصنا. حسين. ايه في حيوان احبه انا. لازم بين ثلاثة: قرش، تمساح، اسد. تمساح. خطأ. لا لا خلاص لازم واحدة والله الثانية. يدور حسين. حسين يسأل. يلا يلا اسأل حسين. يلا حسين اسأل. اسأل. شوف سؤال خايس. ايه واتحداك تجاوب. ايش هو؟ اي عام ولدت؟ هجري ها؟ يلا 18 19 15. هجري انا ما اعرف عمري كم. ما لي شغل فيك، ما لي شغل فيك، ما لي شغل فيك، ما لي شغل فيك، ما لي شغل فيك. خلاص بعد ما تضربه. اوه كامل. دقيقة طيب. بسرعة. 2 28. خطأ. اصفقه اصفقه. ما جات. ايه باقي السؤال لك. انفقعت. يلا يلا اسالني. يلا. ما اقدر، ما عندي سؤال. ايه. Oh shit. وين ابعد مكان سافرت له؟ ابعد مكان سافرت له؟ انا. انت؟ ايه. بسرعة. طريق الكويت. لا. لا. عمان. انا رحت عمان. انا رحت. بس خلني انا. اكثر شيء ما ادانيه انا. يلا حسين سؤال لك. عطني واحدة، عطني واحدة. اصبر، اكثر شيء ما ادانيه انا بسرعة. خيارات. بسرعة. بيبسي. انزين. الخبز. ايه. البيض. الله يلعنك، كلهم ثنتينهم ما اداني الا البيض. لا انا ابغى ما اداني. ما تحب البيبسي؟ لا بس اللي اكثر. اكثر؟ خبز. لا صح. طيب انت. سؤال ثاني يقول لك اكثر مطعم احبه. عطني خيارات. دريلز، كبرشندي، برجر كينج. كذب ولا واحد فيهم انت. الا ما عليك. اكثر من الثلاثة او اكثر واحد من الثلاثة. اكثر واحد من الثلاثة. يلا خلصنا. اليوم كبرشندي. اكثر مطعم احبه. مين انت؟ اكثر مطعم تحبه؟ سهل. وش هو؟ اكثر مطعم تحبه. ما تحبه ولا تحبه؟ احبه. okay. ما اقول لك ما احبه. يلا. ما تحبه؟ ما تبقى عبيد يصبر. ما تحبه؟ إيه. ما تحب كنتاكي. غلط ادري صح. دقيقة مع بعض دقيقة مع بعض دقيقة اقعد في النص عشان التصوير حلو صح؟ ما تبون تصوير؟ دقيقة. okay يلا. دقيقة لا دقيقة دقيقة. شيل النظارة. البس نظارة ولا لا؟ اثنين لا دقيقة. لا والله ما في. لا حد ما كاميرا. خلاص يلا باقي اخر واحدة، اخر واحدة. لا بعد عند حسين. يلا السؤال. روح روح روح. السؤال عندي. السؤال عندي انا ما سألتكم. عند حسين، عند حسين. يلا بيك انت، انا بيك انت. يلا يلا زين. افتح السيرة في جيبك. والله خربت. افتح السيارة. يلا يلا اقرا السؤال بسرعة. وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسى النشر وال like، واذا مشترك في القناة اشترك، والمقطع الجاي من تحديكم. See you guys. الله ياخذ ابليس. يلا. سبحت.